اوكي جريد 4 هنكتب مع بعض باراجراف عن الانيمالز، واحد عن رين جازل، واحد تاني عن الايه الفانيك ايه فوكس. اول حاجه هقول الحيوان اللي انا هتكلم عنه، مش احنا قلنا اول حاجه هوصفه، بعد كده هقول بيعيش فين، بياكل ايه، وبعد كده هقول رايي فيه، او هو عنده ايه، او هو ما عندوش ايه، او ايه الحاجات اللي عنده بخليها مثلا يقدر ان هو يتاقلم مع الموضوع ده. تعالوا كده نشوف. عندي كلمه بيورفل، وعندي صحراء ديزرت، وكلمه جراس، وكلمه هورنز. هقول ايه؟ هوصف اول حاجه ريم جازيل، هدخل عن سطر مقدار سنتي. عايز اقول ان ريم جازيل جميل، هقول ايه؟ ريم جازيلز، دي جمع ولا مفرد جازيلز دي؟ جمع. يبقى اقول از ولا ار؟ ما تكتبش. ما تكتبش، انا بشرح. اقفل الكتاب وركز معايا على البورد. ريم جازيلز مالهم؟ ار بيوتيفول. طب عايز اقول بيعيشوا فين؟ they، بدل ما اقول تاني ريم جازيلز قلت they ايه؟ live in ايه؟ صحارى، وهكتب الاس بتاعت صحارى كابيتال، وكلمه ديزرت دي بتاعتها كابيتال عشان ده مكان مشهور. صحارى ديزرت. ديزرت نايستي. طيب عايز اقول بياكل العشب، هقولها ازاي بياكل عشب؟ they ياكل يعني ايه؟ eat. عشب يعني جراس. طب عايز اقول ان عنده ودان كبيره وعنده قرون طويله، هقول they. برافو. have big ears and برافو يا احمد long horns. اوصف لي في الاخر شعورك، بتحبه او ما بتحبوش، هقول ايه؟ I like ريم. ريم ايه؟ جازل. صعب اكتبه؟ يبقى لما اتكلم عن الحيوانات هقول بياكل ايه؟ بيعيش فين؟ وشكله عنده ايه؟ عنده ايه؟ عنده دان؟ عنده قرن؟ عنده ايه بالظبط؟ هقول هو عنده ايه؟ تمام؟ طيب نيجي عند الباراجراف الثاني، لو انا هكتب باراجراف عن الفينك فوكس، ثعلب الايه؟ الفينك. جمع كده معايا المعلومات، هو بياكل ايه؟ الانسكتس والايه؟ والمايس الفيران، وبياكل ايه تاني؟ والليزردز. عنده ثيك فور وعنده بيج ايه؟ ايرز. طب هو صغير خالص هيبقى يا اختي كميله ولا لا؟ يا اختي كميله يعني ايه؟ برافو كيوت. يا اختي كميله يعني ايه؟ كيوت. طب تعالى نشوفه، تعالى نوصفه. ذا فينك، القلم خلص. ذا فينك، معلش هنحاول نمشي الدنيا كده. ذا فينك فوكس is cute. عايز اقول ان هو صغير. it's ايه؟ صغير يعني ايه؟ برافو small. عايز اقول ان هو بيعيش في الصحراء. it lives بقى عشان ده ايه؟ اسم مفرد. lives in the برافو desert. طيب عايز اقول ان هو بياكل الانسكتس والليزردز والمايس. it eat ولا eats عشان دي مفرد؟ eats اخرها اس. برافو. it eats ايه؟ insects. بدل ما اكتب اند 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 هعمل ايه؟ كوما كوما واكتب lizard، واجي عند قبل الاخيره واكتب اند اند small mice. طيب هبدا اقول هو عنده ايه؟ it. هتاخد has ولا have؟ has. it has ايه؟ عنده ايه؟ big ears. طب عايز اقول عنده فروه طويله. it ايه؟ has. it has ايه؟ thick. thick ايه؟ fur. عبر عن رايك. I like ايه بقى؟ فينيك فوكس. صعب نكتب باراجراف عن الفينيك فوكس؟ فوكسز المفروض. I like فينيك فوكسز. وصلت؟ اوكي.